السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فيديو جديد في تمرين في الظواهر الكهربائية RC. تبع معي التمرين. تعتبر دارة RC من بين الدارات الكهربائية المستعملة في التراكيب الإلكترونية لمجموعة من الأجهزة الكهربائية. نحقق الدارة مبينة في الشكل. فيها مكثفة C2، مكثفة C1، مقاومة R، قاطعة K، ومولد E. مولد مثالي للتوتر قوته المحركة الكهربائية معطاهالكش E. قوته المحركة الكهربائية E مجهولة. مكثفتان سعتهما C1 و C2 تسوى 2 ميكروفاراد، معناتها C1 مجهولة، C2 تسوى 2 ميكروفاراد. ناقل أومي مقاومته R تسوى 3 كيلو أوم، 3 كيلو أوم، هاد الR 3 كيلو أوم. القاطعة K. نضع البديلة في الوضع واحد. بين أن سعة المكثفة المكافئة تكتب بالشكل CE égale C1 fois C2 على C1 plus C2. سؤال سهل جدا هذا، بما أنك تعرف، بما أن الربط على التسلسل نقول نعرف قانون تاع الربط على التسلسل، 1 على CE تساوي 1 على C1 زائد 1 على C2. بتوحيد المقامات غادي يجينا 1 على CE تساوي C1 زائد C2 على C1 في C2، C1 في C2، عفوا نفاصل هذه بالخط، C1 في C2، هادو نديرو في C2. دونك نديرو المقلوب تولي لنا CE تساوي C1 في C2 على C1 بلس C2، واللي هي العلاقة اللي قالولك بينها لنا تاع CE. دونك سؤال سهل جدا، يسوفي تكون تعرف هاد القانون مع توحيد المقامات، من بعد دير له مقلوب وبصحتك. السؤال اللي بعده يقول: بين أن المعادلة التفاضلية التي يحققها التوتر UC2 بين طرفين مكثفة C2 هي DUC2 على DT زائد 1 sur RCE UC2 égale E على RC2. هادي نبينوها انطلاقا من قانون. غادي نحطوها قدامنا، غادي نحطوها قدامنا باه نعرفو من بين نوصلو. فوالا ها وين غادي نوصلو، ها المعادلة التفاضلية اللي قالوا لنا عليها، أو بتطبيق قانون جمع التوترات، باسكو هو منطلق كل معادلات تفاضلية. عندنا UC1 زائد UC2 زائد UR تساوي E، باسكو عندك زوج مكثفات، معناتها المولد راه يمد الضوء لهادي وهادي، معناتها UC1 زائد UR زائد UC2 تسوى E، معناتها نديرو الترتيب تاعنا UC1 زائد UC2 زائد UR تسوى E. بدلالة واش راه باغيها؟ راه باغيها بدلالة UC2، راه باغيها بدلالة UC2. شوف هاي الدالة UC2 مع المشتقات DUC2 على DT. دونك UC2 هادي ما نخربش فيها، خليها هاي كيما راها، هاي UC2. UC1 نبدلها بالقانون تاعها. الوغ باش نعرفو نقدر نقولو بلي كولون تسوى CUC، دونك كي نكتب كولون تسوى C1 UC1 ونكتب كولون تسوى C2 UC2، باسكو كولون كاينة غير وحدة. دونك كولون تسوى C1 UC1 و كولون تسوى C2 UC2 غير كيف كيف. دونك أنا في بلاصة UC1 قد تخرجها منا تعطيك، غادي تعطيك كولون على C1. UC1 هي كولون على C1، و كولون هي C2 UC2. كولون هي C2 UC2، معناتها تقد تقول بلي UC1 واش هي UC1 هي C2 UC2 على C1، C2 UC2 على C1. دونك نعوضوها هنا، عندك C2 UC2 على C1 باش نكتبو كلشي بدلالة UC2. راك شفت بلي هنا UC2 خليناها، UC1 هي كولون على C1 و كولون هي C2 UC2، معناتها تجيك C2 UC2 على C1 باش كلشي يجينا بالUC2 زائد UR اللي هي RI
تسوا او. موراها ليطاب اللي موراها سي إي نعوضوها بديكولون على دي تي. تسمى عندنا سي دو يو سي دو على سي ان. هنا كنت قادر تخرج في هاد ليطاب عامل مشترك اللي هو يو سي دو، معليش تا موراها زائد ار ديكولون على دي تي تساوي او. وكولون هنا من الافضل ان ندو ديريكتومون كولون اللي يسوى سي دو يو سي دو باش تخرج لنا بداية يو سي دو. دونك خرج عامل مشترك هنا بروفيتي مضروبة في واحد زائد سي دو على سي ان. ريماركي مليح حاول الواحد، وهي سي دو على سي ان، واحد بالبلوس سي دو على سي ان تاني بالبلوس زائد دي ار دي كولون على دي تي اللي هي دي سي دو يو سي دو على دي دي تساوي او. او سي دو ثابت يقعد يخرج برا، واليو سي دو متغير نديرو له دي معناتها بتوحيد المقامات تاني داخل هنا. شغال تجينا سي ان زائد سي دو على سي ان، سي ان زائد سي دو على سي ان ياك. يو سي دو عفوا هنا راني داير تساوي يو سي دو مضروبة في بتوحيد المقامات هنا الداخل زائد ار سي دو دي يو سي دو على دي تي تساوي او. او رماركي مليح هاي الدالة هاي المشتقة خولنا مشتقة تقسم على ار سي دو غادي تجيك يو سي دو سي ان زائد سي دو على سي ان. هي هاد سي ان تاني غادي تقسمها على سي دو ار، سي دو ار ولا ار سي دو وكيف كيف ضرب تبديلي زائد دي يو سي دو على دي تي تساوي كوتيني من هيه او على ار سي دو. نقسمو كل شيء هيا من هنا شدرنا قسمة على ار سي دو. فوالا هنا رانا قلبينها بالك ماركيت درنا سي دو ار وعندنا ضربة باسكو ضرب تبديلي. اش راه باقي لك؟ راه باقي لك غير ايطاب وحده هي انك تفيق باللي هادي سي ان زائد سي دو راك دايرها ديجا في السؤال اللي قبله. شو راك دايرها بالمقلوب، راك لاقي باللي سي او هي سي ان سي دو على سي ان زائد سي دو. بون روماركي مليح فيريفوها هاي لا سي ان سي دو على سي ان زائد سي دو، سي ان سي دو على سي ان زائد سي دو هاي لا سي او. راك تشوف فيها عاود فيريفيتها. دونك هاديك راها سي او بالمقلوب معناتها راه عندك يو سي دو مضروبة في واحد على سي او في ار معناتها واحد على ار سي او زائد دي يو سي دو على دي تي تساوي او على ار سي دو. فوالا نورمالمون فيريفيها لا هي ولا لا. هاي تاعهم دي يو سي دو على دي تي زائد واحد على ار سي او يو سي دو تساوي او على ار سي دو. هاي غادي نعاود نجيبها معايا على تبع باش نحطوها نيشان تحتها باش تفيريفي باللي مراش كاين ديفيرونس بيناتهم. هذه هي الإجابة المطلوبة. فوالا المشتقة دي يو سي دو على دي تي زائد بون هنا نقدو نبدلو بلايص واحد على ار سي او هاي لا يو سي دو هاي لا تساوي او على ار سي دو او على ار سي دو. انتهت المعادلة التفاضلية. فوتو السؤال اللي بعده يقول حل المعادلة هو يو سي دو تي إيكال أ مضروبة في أن موان إكس بو ألفا تي. أوجد عبارتي كل من أ وألفا. طري بيان نوجدو لهم أ وألفا رابيدمون. إيجاد أ وألفا. واش قالوا لك الحل؟ يو سي دو تي تساوي أ مضروبة في أن موان إكس بو ألفا تي. والمعادلة التفاضلية تاعنا رانا ديجا دايرينها هاي لا نرفدوها نعاودو نرفدوها معنا باش نعوضو ديريكتوم. الوغ تبع معايا مليح. فوالا أيا نقدبو هادي يو سي دو ننشروها
يو سي دو في اللحظة تي تساوي أ موان أ إكس بو ألفا تي. نشتقوها دروك، دي يو سي دو على دي تي تساوي أ الأول يطير موان أ يقعد يهود الألفا تعطيك موان أ ألفا إكس بو ألفا تي. وموراها تعويض في المعادلة التفاضلية، مشتقة هي موان أ ألفا إكس بو ألفا تي زائد واحد على ار سي أو مضروبة في يو سي دو اللي هي أ ناقص أ إكس بو ألفا تي. ندوها هي للأن وها هي للدو بتعويض واحد واثنين في إي، وهي إي تاعك معادلة تفاضلية تساوي أو على ار سي دو. أو دوك شا باقيلك تخرج إكس بو عامل مشترك، إكس بو ألفا تي عامل مشترك مضروب في موان أ ألفا، ماركي هنا موان أ ألفا، وهنا فاش مضروب في موان أ في واحد على ار سي أو، سما موان أ على ار سي أو. شا يبقالك؟ يبقالك واحد في أ على ار سي أو زائد واحد في أ على ار سي أو معناتها أ على ار سي أو، ونردوها صفرية، هذا يولي من هاد الجهة يولي بالموان، سما موان أو على ار سي دو تساوي زيرو. إكس بو تاعنا ميسوا زيرو دونك عفوا إكس بو تاعنا ميسوا زيرو دونك هذا يسوا زيرو، عفوا نهودو شوية سوا زيرو، وهادي تاني تسوا زيرو. نبدو من هادي موان أ ألفا، مادام تسوا زيرو معناتها هذا غادي يروح من هنا يولي بالبلوس، ما تساوي أ على ار سي أو، أو أ مع أ طير تعطيك ألفا شا تساوي موان واحد على ار سي أو، واللي هي اون فري ناقص واحد على طو. نروحو للجزء الزوج، أ على ار سي أو كي نقيسو أو على ار سي دو من هيه غادي تولي لنا بالبلوس سما أو على ار سي دو، ار مع ار طير تعطيك أ تساوي أو سي أو على سي دو. فوالا هادي حالة خاصة جدا كي يكون كاين زوج مكتفات. فوالا أ خرجناه والبي خرجناه، تبغو في لافان تعوضو تحطولهم بلي يو سي دو تي تساوي أ اللي هي أو سي أو على سي دو مضروبة في أن موان إكس بو موان تي سور طو. فوالا الحل تاعك. سالي مرحبا. الشكل يمثل تغيرات التوترات U2 و UR. حدد المنحنى الموافق لكل توتر مع التعليل. أضرب راه الآن تعمل والدو تعمل. سؤال سهل جدا. بالهم نعلم أن UC2 في اللحظة 0 إيكال 0 من حل المعادلة التفاضلية. سيكو لو كان نقدبو يو سي دو تاعه اللي دارها في اللحظة تي قالك مام هي أ مضروبة في أ موان إكس بو موان ألفا تي ولا ألفا تي بلوس ألفا تي. هايلة نقلع هاد البلوس باسكو كاين اللي ميبغوهاش. نعوضو في زيرو، زيرو في ألفا زيرو إكس بو دو زيرو واحد أ موان أن زيرو صافي يو سي دو، يو سي دو في اللحظة زيرو إيكال زيرو. هادي ديريكتومون. ومن معلوماتنا أيضا المكتفة فارغة، دونك سي با لا بان نكترو معاها الهضرة. معناه يو سي دو تمثل البيان الذي ينطلق من المبدأ اللي يقلع من الزيرو هو اللي يمثل يو سي دو، أي البيان شحال؟ بيان شحال؟ بيان دو، أي البيان دو، ويمثل البيان أن التوتر بين طرفي المقاومة. طري بيان رانا عرفنا بيان كل واحد تعمل. السؤال اللي موراه شا يقول؟ قالك حدد المنحنى. سي بون حدد قيمة كل من أو و طو ثابت زمن مميز للدارة. رانا نبدو بالأو، نبدو بالأو. سؤال سهل هذا. قيمة أو ديريكتومون من قانون جمع التوترات. لدينا يو سي ان زائد يو سي دو زائد يو ار تساوي او. نيشان أو كي نديرو يو سي ان في زيرو، يو سي دو في زيرو، يو ار في زيرو تسوا او. يو سي ان في زيرو إيكال زيرو فارغة، يو سي دو إيكال زيرو في الزيرو
فارغة هي تاني، تبقى لك يو ار في الزيرو إيكال أو. ومن البيان شوفها شحال تاعه. ومن البيان قلنا الأن عند تي إيكال زيرو نجد، شوف لي يو ار في الزيرو من البيان شحال. نورمالمون راك شفتها ديجا بلي هاهي مقلع من دوز فولت إيكال 12 فولت. ومنه أو شحال يسوا، ومنه أو يسوا 12 فولت. فوالا. الوغ باش تخرج طو أخدم باللي تبغي، قيمة طو أخدم باللي تبغي، باين اللي طالع ولا اللي هاود. دو بريفيرونس اللي هاود ضرب في 0.37 ها، باستعمال طريقة 0.37 من القيمة الآدمية اللي هي شحال قلنا 12 فولت، بالنسبة للبيان شحال توجو قلنا الآن، وإسقاطه على البيان ثم على محور الأزمنة. أعطيني تشوف طو شحال يسوا، هيا كونسونطري معايا. هادي أوبليجي تقولها له باستعمال طريقة 0.37 0.37 من قيمة آدمية. انت فاهمها كتب له شراك فاهم. الطو يساوي عندك 12 فوا 0.37 ديرها بكالكولاتريس رابيدمون. 12 فوا 0.37 تعطيك ريزولتا 444 444. الوغ ولني هنايا يو ار في اللحظة طو تساوي 4.44 فولت. هادي حسبناها بكالكولاتريس ها. نروحو من دابا نديرو اسقاط. هنا عندنا 4 6 بيناتهم 5 بيناتهم 5. النص تاع 5 سي 4 دمي 444 تقد تحطها عند 4 دمي 4 دمي تسقط طيح هنا في هاد النقطة. البيان 2 1 بيان 2 ماشي بيان 1 عفوا ماشي 2 تسمى نتمشو. هادا غادي نزومي فيه باش تبانلك غاية. الوغ هادي 5 ما بين 4 و 6 كاين 5 نصهم، ما بين 5 و 4 كاين بيناتهم 4 دمي، معناتها عندك 1.25 سما طيحلك النقطة تاعك هايلة. ونسقط منا تقريبيا تعطيك واحد 4 ملي سكوند تقريبيا. ما غاديش خرجوها له مضبوطة حنا 100%. عندك 4 ملي سكوند 4 ملي سكوند. خليها الريزولطا تاعك سي بون. فوت للسؤال اللي موراه. السؤال اللي موراه قالك التوترات UC1 في الفينال و UC2 في الفينال أي في النظام الدائم. UC1 و UC2. alors قيمة UC2 في الفينال نبدو بها هي الأولى. قيمة UC2 في الفينال من بيان عفوا من البيان شو قلنا، من البيان 2 تاع UC. هذا تاع UC 2 وهذا تاع UR ديجا دايرين. من البيان 2 من البيان عفوا الآن ل UC2 UC2 في الفينال. قراها تشوف شحال بالخف رابيدمون. هايلا تطلع حتى لوين؟ حتى لويت. تطلع حتى لويت تساوي 8 فولت. يبقى لنا قيمة UC1 في الفينال سهلة بزاف باسكو غادي غي بتطبيق قانون جمع التوترات UC1 زائد UC2 زائد UR تساوي E. دونك اوتوماتيكمون كي تجيبهم كاع فينال، هذا فينال هذا فينال هذا فينال، يو ار في الفينال تشوفي بلي يسوا زيرو من البيان 2. دونك شتبقى لك يو سي ان في الفينال راك عارفها ديجا، يو سي ان يو سي دو في الفينال راك عارفها ديجا 8، والاو عندك سما جبت يو سي ان في الفينال تساوي او ناقص يو سي دو في الفينال، معناتها تعطيك 12 فولت ناقص 8 فولت والتي تساوي 4 فولت. فوالا جبدنا يو سي ان في الفينال يو سي دو في الفينال. سؤال سهل. نتبعو السؤال اللي موراه. قالك احسب سعة المكثفة سي ان. نحسبو سي ان تو سامبلومون. ما تنساش بلاك حسب حساب سي ان، ما تنساش بلاك حسب طو
اللي تسوى ار سي او. دونك تقد منها تحسب سي او اللي تسوى طو على ار. طو تاعنا 4 ميلي سكوند محولة سكوند 10 بويسونس موان 3، والار شحال طوها لنا 3 كيلو اوم، دونك صافي 3 فوا 10 بويسونس 6 3 كيلو اوم محولة لاوم 10 بويسونس 3، دونك تعطيك 4 sur 3 فوا 10 بويسونس موان 6. هادي سي او. و سي 1 تاعك شراك تلاقيها تسوى سي او تساوي سي 1 سي 2 على سي 1 زائد سي 2. نورمالمون راك مبينها كاع في السؤال الاول، سي 1 سي 2 على سي 1 زائد سي 2. دونك اوتوماتيكمون هذه قيمتها راها عندك، والتي تساوي 4 sur 3 فوا 10 بويسونس موان 6. الوغ طرفين وسطين تعطيك 3 سي 1 سي 2 3 سي 1 سي 2 تساوي 4 سي 1 زائد 4 سي 2 مع احترام 10 بويسونس موان 6 اللي راهم فيها هادو 10 بويسونس موان 6. الوغ انشر ولا 3 سي 1 سي 2 عندك عدة طرق باش تخدمها. 4 سي 1 مضروبة في 10 بويسونس موان 6 زائد 4 سي 2 مضروبة في 10 بويسونس موان 6 راك باغي تخرج سي 1 اللي فيه سي 1 جيبهم مع بعض، تما غادي تعطيك 3 سي 1 سي 2 ناقص 4 سي 1 فوا 10 بويسونس موان 6 تساوي 4 سي 2 فوا 10 بويسونس موان 6. تبقى تخرج سي 1 عامل مشترك مضروبة في 3 سي 2 ناقص 4 في 10 بويسونس موان 6 تساوي 4 سي 2 فوا 10 بويسونس موان 6. اجبد سي 1 تاعك تساوي 4 سي 2 10 موان 6 ديفيزي بار 3 سي 2 موان 4 فوا 10 بويسونس موان 6. ونخرجو صوالحنا. سي 1 تساوي 4 سي 2. سي 2 شحال طاهلك؟ طاهلك 2 ميكرو فاراد، 2 فوا 10 بويسونس موان 6 تحويل الفاراد فوا 10 بويسونس موان 6 اللي راها ديجا ديفيزي بار 3 فوا سي 2 اللي هي 2 فوا 10 بويسونس موان 6 موان 4 فوا 10 بويسونس موان 6. الوغ تو سامبلومون غادي تعطينا سي 1 تساوي موان 6 موان 6 عامل مشترك طير مع موان 6، دونك لي موان 6 هادو غادي يطيرو. على بها غادي نعطيكم اون تكنيك موراها افضل من هذه بكثير. 4 فوا 2 صافي 8، 3 فوا 2 صافي 6 موان 4 صافي 2، 8 sur 2 صافي 4، 4 فوا 10 بويسونس موان 6 وحدة فراد واللي هي 4 ميكرو فراد. فوالا كاين هاد لا تكنيك تاني تخدم غاية سي 1. الوغ شوف ما تجيبهاش نوامر، عندك طو تساوي ار سي او، عندك سي او تساوي سي 1 سي 2 على سي 1 زائد سي 2. عوض تعطيك طو تساوي ار سي 1 سي 2 على سي 1 زائد سي 2. تعطيك طو سي 1 زائد طو سي 2 تساوي ار سي 1 سي 2. الوغ اللي فيهم السي 1 جيبهم مع بعض، واللي ما فيهم السي 1 جيبهم مع بعض. معناتها هادي غادي تولي منا، وكتب المعادلة تاعك بالمقلوب، تعطيك ار سي 1 سي 2 ناقص طو سي 1 تساوي طو سي 2. بيان. أو خرج لنا عامل مشترك اللي هو سي 1 مضروب في ار سي 2 ناقص طو تساوي طو سي 2. خرج لي سي 1 تاعي شو تسوى طو سي 2 على ار سي 2 موان طو. دونك غادي تعطيني طو اللي هي 4 ميلي سكوند 10 موان 3 مضروبة في سي 2 اللي هي 2 ميكرو 10 موان 6 divisé par R اللي هي 3 كيلو اوم 10 بويسونس 3 فوا 2 فوا 10 بويسونس موان 6 اللي هي سي 2 ناقص طو اللي هي 4 في 10 أس ناقص 3 واللي تعطينا الريزولتا. روماركي مليح. 4 فوا 2 صافي 8، 3 فوا 2 صافي 6 موان 4 صافي 2. الوغ روماركي معايا مليح، عندك 8 sur 2 صافي 4. دروك نروحو للأسس. 3 مع الموان 6 صافي موان 3، موان 3 مع موان 3 يخرج عامل مشترك يتختزل مع موان 3 الفوقاني، دونك هادو غادي يتختزلو هاد الأسس. 3 مع الموان 6 غادي يعطيني موان 3 يخرج مع الموان 3 عامل مشترك ويطير مع الموان 3 هذا الفوقاني، دونك غادي تعطينا توتال 4 هكا فوا 10 بويسونس موان 6 فراد والتي تساوي 4 ميكرو فراد. آخر سؤال يدوموندي الطاقة العظمى المخزنة في المكثفة سي 1. داكور. الطاقة العظمى المخزنة في سي 1 أو تو سامبلومون عندك او سي 1
تساوي 1/2 C1 UC1 au carré. كي نقول عظمى معناه فينال، معناتها EC1 في الفينال تساوي 1/2 C1 UC1 فينال au carré، وكلشي راك حاسبها. EC1 في الفينال تساوي 1/2 C1 اللي هي 4 ميكرو فاراد 10 بويسونس موان 6 مضروبة في UC1 في الفينال رانا ديجا مجاوبين عليها، وراها UC1 في الفينال 4 فولت. هالا 4 فولت UC1 في الفينال مضروبة في 4 فولت أو كاري اللي تعطينا EC1 في الفينال تساوي 4 أو كاري 16 ديفيزي بار 2 صافي 8 8 فوا 4 صافي 32 صافي 3,2 fois 10 puissance عفوا 3,2 fois 10 puissance moins 5 وحدة جول. ان شاء الله التمرين يكون نال اعجابكم، ما تنسوش تشاركوا القناة مع زملائكم باش قاع تنجحوا ان شاء الله. الى فيديو قادم بحول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.